الديربي ديال السوشيال ميديا بين الباجات الرسمية ديال الرجاء والوداد ولا اخطر من الديربي اللي كتلعب في ال terrain. البداية غادي تكون مع صفحة الرجاء اللي غادي تحط هذا ال post مع 10 ديال الليل، واللي كتكون النسر اخضر مرعب تابع بطه بيضاء خايفة منه وهاربه في شوارع كازابلانكا. ال post اللي جا مرفوق بهذه الاغنية واللي زادت clash على clash وشعلات العافية. الرد ديال الوداد غادي يكون بالضبط مع 12. تحط هذا ال post اللي كيبان فيه زياش مريح في قهوة سميتها سونترال، اشارة لاندماج نادي الرجاء مع جمعية الحليب، وكيقرا في جريدة الملف ديالها هو الديربي بين اولاد المدينة، اشارة لجمهور الوداد، واولاد العروبية، اشارة لجمهور الرجاء. اما هذا ال clash فجا مرفوق بهذه الاغنية اللي الكلمات والمعاني ديالها مرتبطة ضمنيا بمفهوم المنشور. نتوما شكون في نظركم ربح هاد الديربي ديال السوشيال ميديا، وشكون في نظركم غادي يربح الديربي الحقيقي؟ ولا كنتم مهتمين بجميع اخبار وقصص الفريقين ما تنساوش like و follow.